شفت واحد انا شفنا هذا جادي فيا. نشوف قبيله كانوا زوج صار ربيع ضفه. عارف والله شتو بسم الله غير عارف والله عارف والله شتو حكم الكل يحط له طاجه ثم السما يدخل بالك ديروا شي يدخل بالراحه. يدخل لا ما يدخلش يدخل عارف والله يصلح يدوش يدوش انا حط له خطا ثم يدوش شتو راه عارف والله خلاص الله يبارك ها زاد هبط كنت لا حاكم احنا بعد السمانه ولا هما يدورون كانوا هذيك النهار شفتهم تمشي مشى ما سمع صوتهم على كل حال. بالكم كوبي مادام كوبلا راه تمشي هذا المقيم ولا يدور يفسد خلي باش تشوفوا انا حبك في الطبيعه واش بيه حاجات هنايا هذاك كنديروا له حاجات مرنكين مسخين كل شيء. لا هو كيشوف البراقه ويشوف يطلع لا يجي نورمال الله يبارك نشوف جوحه يعني الا كان كمال في كازا صعب غير ما واش غني او يدوش شتو راه ما تلقاه في اليوتيوب يدور هذا ما تلقاه في اليوتيوب يدور يقول لك المقني ما كاش لهنا كلوا مقني عند النواوه راه في اليوتيوب هذا سمعت المخلوقات تخرج اليوم ولا؟ ان شاء الله باقي ما نعرف مازال ما بانش مازال. يقول لك المقني ما كاش مقني تاع السيكتور لا الله يبارك شتو دوز هادي باش نبعثها لخويا حميد عليكم المقني في الشجره ولا؟ في الشجره عارف انا واش المقني اللي مربي كيفاه سخانه تلقيت سخانه كاين سخانه رجع الشجره دوزيا مرة مازال هيك في الرمانة عارف ورا المقنين ما تقولش بلي ما كاش المقنين هنايا الله يبارك الله يبارك شتو راه هاوليك شوف فيه منا هاوليك راه يبان هاي بان انا مزومي سخي يعيط له ما شاء الله صعب جبت ربي صغير انا صغار هادو الله يبارك قعدنا ما شفناش هكذا كاش واحد خاف الكورونا طلقهم السلام هم قبل كانوا كاينين واحد الوقت بس عم بعد انقطع والله واش من ذاك اللي عارف والله شتو راه طلع طلع لفوق شويه هاولي صافي يعني شوف فيه من هنا ما واش يبان هنا مليح ولا هارك ولا شتو كاين زوج هارك ولا انا صورني واحد اللي نشوف فيه برك لا زوج هارك واحد انا نشوف فيه انا منا الدوزيام هارك ماشي كاينين حاكم كاش غير زوج بالك الاخر قلت يطلع في الرمانه كان في الرمانه انا شفت في الرمانه الله يبارك يقول المقنين ما كاش هنا عرفت جو النعاج شو جا لي واحد مقنين انا يا رب اطلع نشوف يعني والله ولا يهرب ولا
يبارك المغني تاعنا. هذيك والله من نشوفو الاخر هذيك راه ينقي في روحه هذا. قبل ما تقلبهاش اسمك جدو يجي يطلع لفوق. ما نقدرش كان نشوفو سني قبض واحد انا. لا ما كاينش انسان. الله يبارك. ولا جبد هيدا انيس. حي انت لا شكون يصور فيك؟ يا واحد من الناس صب على الله. واش خسر فيه ما نشوف فيه كاع. هادشي بان لي هو يصور في المغني. هذه في خاطر سفيان وفي خاطر حميد قلنا لا يقول الواحد يروح يحكموا بيده. ودك دش عبرك بنق بزاف. دوش لك والله. هادشي بان لي. والله دخلنا عجلة بكرة. ما يعملهاش ما صورتو. درنا الفيديو في خاطر الأحباب وخلاص.